السلام عليكم، مرحبا بكم معايا في فيديو اليوم. بزاف ديال الناس اللي باغيين يغيروا بزاف الحوايج في حياتهم، ولكن المشكلة هما تيكبروها وكيطلبوها كبيره. هو باغي يغير كل شيء بخطره واحده، حتى كيولي مبلوكي راسو وما كيولي مغير حتى شي حاجة وكيبقى هو في بلاصتو. واليوم غادي نهضروا في واحد السر اللي الناس قلال اللي كيعرفوه. العادة الصغيرة هي اللي غتغير لك حياتك كلها بلا ما تحس. ماشي ضروري تغير حياتك كلها بخطره واحده، كنقولوا قطرة بقطره كيحمل الواد. اليوم العادة الصغيرة اللي غتبدلها غتحس بالتاثير ديالها الكبير من بعد. التغيير الكبير راه كيخوف، ولكن البداية الصغيرة كتبسط الامور. الا بديتي غير بشي حاجة صغيرة راه غتبدل كلشي. نعطيكم غير واحد المثال اللي هو بسيط ديال واحد العادة بسيطة الا بدلتيها شحال غادي تعطيك من التغيير في حياتك. نعطي مثال ديال شي واحد مثلا اللي كينوض مع 11 النهار. من غدا خذ قرار تنوض مع 9 النهار. هذيك الساعتين اللي غتربح في نهارك غدير لك une grande différence، غدير لك فرق كبير في حياتك. منين غتنوض مع 9 ربحتي ساعتين في نهارك، ولكن المهم هذيك الساعتين انت شنو غادي دير فيها. ناخذ مثال في هذيك الساعتين. هذيك الساعتين الا خديتي غير 15 دقيقة منها دير فيها شوية الرياضة. ولكن المهم من هادشي كله في تغيير العادة هي الاستمرارية. الا ديك الساعتين غتاخذ منها ربع ساعة دير فيها الرياضة، نهار على نهار غتكسب صحتك. وحنا كلنا كنعرفوا الرياضة شحال مهمة للذات. هذيك ربع ساعة اللي غدير فيها الرياضة غتكسب فيها صحتك، غتفقد فيها شوية الوزن الا كان عندك الوزن، غادي تنقص منها التوتر، غتنقص منها الضغوطات، غادي تربح طاقة ايجابية اللي غتبدا بها نهارك ايجابيا. ولا بديتي في هادشي déjà راه غتشوف نهارك كي غيدوز مزيان. هذيك ساعتين نحيدو من هذيك ربع ساعة الرياضة، ناخذ واحد نص ساعة المكانة، ندخلوا على شي دروس في اليوتيوب مثلا ديال الانجليزية، لغة الانجليزية، كل نهار ديك نص ساعة في اللغة الانجليزية. شهور قلال غتولي عندك اللغة الانجليزية، غتولي ربحتي واحد اللغة اللي تقدر تفتح لك شي ابواب. ناخذ واحد الوقيت من ديك الساعتين ونمشي ننظم غير واحد البيت، واحد الغرفة ولا المكتب ديالي في الدار ولا شي حاجة اللي كنت كنباغي شي حاجة نديرها منين حتى وما لقيتش ليها الوقت. وبزاف د الحوايج ما يداروا في ديك الساعتين اللي انت كنتي كتضيعهم غير في النعاس. كنتي كتنعس حتى 11 غتنوض مع 9، غتربح الطاقة الايجابية، غتربح اللغة الانجليزية، غتربح بزاف بزاف ديال الحوايج. alors كنت درتي غير واحد التغيير بسيط، ولكن مع الوقت غتحس بالتغيير الكبير اللي دار ليك. والمهم من هادشي كله هو هادوك التغييرات اللي بغيت دير انت في حياتك شنو هما. خاصك تكتبهم في ورقة وتختار منهم كل نهار وحده غنغيرها. ماشي ولا بد ما تغير كلشي في دقه، راه غير بشوية بشوية، خطوة بخطوة، ولكن المهم هي الارادة والاستمرارية. دير هادوك العادات اللي بغيت تغير في حياتك، ونهار اللي تغير فيهم وتغيروا سجل التقدم ديالك في هذاك التغيير، حيت هذاك الشيء كيزيد يحفزك باش تسعى لتغييرات اخرى. الحياة راها كتبدا بتغييرات غير صغيرة. عادة صغيرة اليوم تبدلها غتحس بالفرق غدا وغتشوفو بعينك. غير المهم الاستمرارية والثقة في النفس. وشكرا على المشاهدة. ما تنساوش تدخلوا القناة ديالي ديروا ال partage، ما تنساوش بارطاجيو mes vidéos، والى فيديو قادم ان شاء الله.